ربما كنت ترغب في الحصول على بعض القوى العظمى المدهشة مثل شخصيات الأفلام الكبيرة من سلسلة إكس مان أو المنتقمون، وعلى الرغم من أن الإنسان ليس لديه القوة الخارقة أو القدرة على التحكم في البرق، إلا أن بعض الحيوانات الأخرى قد تحصل على مكان في فريق إكس مان. وإذا كنت تشك في هذا الأمر فإن هذه القائمة تتضمن حيوانات يملكون قوى خارقة لا يمكن تصورها. الماعز البري من جبال الألب. هذه بعض الأنواع من حيوانات الماعز البرية التي تعيش في جبال الألب الأوروبية، حيث أنهم يأكلون جميع أنواع النباتات، ويمكنهم فعل أي شيء تقريبا للوصول إلى تلك النباتات الصغيرة جدا بين الصخور. ويمكن لهذه الحيوانات الاستثنائية الحفاظ على توازن فقط من خلال الساقين الخلفيتين للوصول إلى المواقع التي يصعب الوصول إليها وتسلق جدار عمودي بسهولة. ولقد شهدت هذه الحيوانات تقف على وجه جرف السد لعق الصخور من أجل الحصول على الأملاح المعدنية التي تركتها المياه. وهذه الحيوانات لديها قدرة مذهلة على تسلق المنحدرات والجبال التي تبدو غير قابلة للتسلق من الناحية العلمية للإنسان، ودون أدنى شك أنها قوة تستحق المقارنة بنفس قوة رجل العنكبوت. والشيء المسؤول عن القبضة القوية لهذه الحيوانات هي الحوافر التي تتشبت بالصخور كما لو كانوا اثنين من الملاقط. خنفساء بومبارديه. هذه الحشرة الصغيرة هي مثال واضح على أنك لست بحاجة إلى أن تكون رجلا كبيرا لكي تستطيع الدفاع عن نفسك، وعلى الرغم من صغر حجمها فهي تفعل ذلك بطريقة لا تصدق. ومن المعروف أن هذه الخنفساء لديها القدرة على توليد انفجارات صغيرة بسبب التفاعلات الكيميائية، لأنها تستخدم بشكل رئيسي اثنين من المواد الكيميائية، الهيدروكينون وبيروكسيد الهيدروجين، ويتم احتواء كل هذه المركبات في مكان منفصل داخل جسمها وتخرجهم عندما تشعر بالتهديد من قبل المفترس. وفي تلك اللحظة فإن المادتين تمران في مسلك جديد، حيث يتم خلطهم وتحويلهم إلى مركب كيميائي واحد، مما ينتج بعد ذلك عن كمية كبيرة من الطاقة التي يتم إطلاقها فجأة محدثة انفجارا صغيرا. كما تتجاوز درجة غليان هذه المواد أكثر من 100 درجة مئوية، تاركة بطن الحشرة في درجة حرارة عالية جدا، مما يتسبب لها في التهيج. وإذا لم يكن هذا كافيا فإن خنفساء بومبارديه هي جندية شرسة، وقادرة أيضا على إجراء ما يصل إلى 50 انفجارات صغيرة متتالية إلى مسافة تصل 5 سنتيمترات. عفريت الماء. هذه المخلوقة كلها جميلة جدا وتجعلك ترغب في لمسها بيديك، ولكن لا تفعل ذلك لأن هذا الجمال ينطوي على قوة مدمرة. يعيش عفريت الماء في المكسيك، وهو مدرج في قائمة الحيوانات المهددة بالانقراض، ولكننا اليوم لا نتحدث عن هذا الأمر، بل عن القدرة الكبيرة التي تتميز بها هذه البرمائية الصغيرة. ولكن تبين أن عفريت الماء يمكن تجديد أطرافه المقطوعة مع مرور الوقت، وهذه القدرة لا تقتصر فقط على الأطراف أو الذيل كما تفعل بعض السحالي البرية، ولكن لديه أيضا القدرة على تجديد أجزاء من أجهزته الحيوية مثل القلب والدماغ. سمكة ثعبان البحر الكهربائية. على الرغم من أن اسمها هو ثعبان البحر الكهربائية إلا أنها ليست ثعبان حقيقي، بل هي سمكة تشبه كثيرا سمك السلاور، ويمكن أن يصل طول سمكة ثعبان البحر الكهربائية إلى 10 أقدام، ولديها مجموعة من الأعضاء الخاصة التي تقع على جانبيها تحتل نصف جسمها، وقادرة على توليد طاقة كهربائية تصل إلى 600 فولت. كما أن سمكة ثعبان البحر الكهربائية نفسها تدرك تماما هذه القوة التي تمتلكها، حيث تستخدم قدرتها ليس فقط للحماية ولكن أيضا للحصول على طعام. وعلى الرغم من حقيقة أن النظام الغذائي لهذه السمكة الكهربائية يقتصر على الأسماك الأخرى، إلا أن هذه الصدمة الكهربائية التي تنتجها هذه السمكة يمكن أن تتغلب حتى على حيوان كبير مثل الحصان، ولهذا السبب تمثل سمكة ثعبان البحر الكهربائية خطرا كبيرا على حياة الإنسان وصحتها، ومن الصعب جدا دراستها. سحلية القرون. هذه السحلية ذات القرون التي توجد على رأسها قادرة على قذف مجرى الدم من خلال عينيها عندما يمشي الحيوان المفترس في مكان بالقرب منها، وبسبب قدرتها الكبيرة على التمويه فإن هذا يجعل من الصعب للغاية على الباحثين مراقبتها، وهذا هو السبب في أنه لا يعرف سوى القليل من المعلومات عنها، وبالتالي لا يزال هناك ما يكفي من المعلومات الغامضة التي يجب معرفتها عن هذه السحلية. ويعتقد العلماء أن ذلك الدم يحتوي على نوع من المواد المسببة للتآكل. دب الماء. هذا المخلوق المجاري الغريب يمكنه العيش خارج الماء، ويصل طوله ما بين 0.5 إلى 1.5 ملم، وهو مخلوق بطيء جدا، ولكن تبين أن لديه قدرة للبقاء على قيد الحياة في معظم الحالات الصعبة التي يمكن أن تتخيلها. كمان العلماء الروسيون كانوا أول من يكتشفوا أن دب الماء ذو الخطوة البطيئة يمكن أن يعيش في الفضاء، حيث أنه في عام 2010 أجرت وكالة ناسا تجربة أخرى عن طريق وضعه خارج المكوك الفضائي، وبشكل مفاجئ بقي
يبقي هذا المخلوق على قيد الحياة، وإذا لم يكن هذا كافيا فإن هذه المخلوقات المجارية الصغيرة يمكن أن تعيش لأكثر من 100 سنة، حيث أنهم يقاومون درجات الحرارة الشديدة والبرودة والهواء الملوث وحتى الإشعاعات النووية. الأسماك المخاطية. هذه الأسماك تنتج مادة لزجة جدا، ولكن ليس فقط بعض القطرات، بل كل واحدة منهم يمكن أن تنتج ما يصل إلى 18 لترا من هذه المادة. كما أن هذه الأخيرة مفيدة للغاية على حد سواء، من أجل أن تصطاد هذه الأسماك فريستها والهروب من الحيوانات المفترسة الأخرى، لأن هذا المخاط الكثيف يعيق بسهولة خياشيم الأسماك الأخرى. وفي وقت سابق من هذا العام انقلبت شاحنة تنقل 3 أطنان من الأسماك المخاطية على الطريق السريع في الولايات المتحدة الأمريكية، مما تسبب في تحطم عدة سيارات وترك الطريق شديد الانزلاق. وإذا كانت هذه المادة اللزجة ملطخة على ملابسك فإنه من المستحيل إزالتها، والشيء الوحيد الذي يمكنك فعله هو رميهم بعيدا في حاوية القمامة. روبيان الصرعوف. إن جمال روبيان الصرعوف لا يجب أن يخدعك، لأنه في الحقيقة مفترس الحيوانات الرخوية والقشرية الأخرى، ويمكنه حتى أكل لحوم البشر دون تردد، وليست له قوة عظمى واحدة، بل في الحقيقة لديه 2، وهذا هو السبب في أنني لا يمكن أن أتجاهل وضعه في هذه القائمة. وأولهم هو رؤية الآلاف من هياكله التي تسمى سوما تيريوس، هو مشهد مرهف للعين، حيث يمكننا القول أنه يتوافر على الألوان التي تنجذب إليها عيوننا. وما يملكه روبيان الصرعوف بشعبية كبيرة هي قوته غير العادية، بفضل شكل أطرافه وضرباته السريعة، فهو قادر على كسر قذائف القواقع، فضلا عن قذائف سرطانات البحر أيضا. وسرعة الهجوم التي يتميز بها يمكن مقارنتها مع طلقة الرصاصة من عيار 22، ويمكن أن تنتج شرارة تحت الماء حيث تصل إلى 100 درجة مئوية من الحرارة. روبيانو بيسولا. هل يمكنك أن تتخيل أن هذا الروبيان الذي يتجول حول المحيط مسلح بفكين قويين؟ حسنا، يستخدم هذا الروبيان فكيه كسلاح طبيعي طويل المدى، وهذه الفكوك التي يتميز بها الروبيان بيسولا قادرة على الإغلاق بسرعة عالية، مما ينتج عن توليد الفقاعات التي تسمى موجة التجويف، والتي تصل إلى درجة حرارة مرتفعة تصل إلى 4000 درجة مئوية، وتنتشر هذه الفقاعات بسرعة تصل 100 كم في الساعة على فريسته، مما ينتج أيضا عن ضجة هائلة تتجاوز 200 ديسيبل. وهذا يجعل روبيان بيسولا واحدا من الكائنات الأكثر ضجيجا من جميع كائنات المحيط الغريبة الأخرى. ولسبب ما هذا الحيوان الصغير يفقد فكوكها، ولكن يمكنهم النمو مرة أخرى. الثعبان. إن الثعبان المتضرر بالفعل لديه قوى عظمى تجعلها أكثر خوفا، كما أنه ليس أقل خطورة حتى بعد قطع رأسه، لأنه قد تبين أن بعض هذه الثعابين الخطيرة لديها القدرة من أجل البقاء على قيد الحياة لبعض الوقت دون الرأس. ولكن هذا ليس كل شيء، لأن رأسهم لا يزال قادرا على العض وحقن السم المميت لكل من يقترب منها، وهذا بسبب أن هذه الزواحف لديها أجهزة استشعار الحرارة التي تسمح لها أن تشعر بالعدو عندما يقترب. وحتى بعد قطع رأس الثعبان تستمر هذه المجسمات بالعمل لبضع ساعات من الوقت. الأخطبوط المقلد. هذا المخلوق المسمى الأخطبوط المقلد بالتأكيد ليس لطيفا، ويمكن أن يتسلل إلى كل أنواع الثقوب الصغيرة في المحيط، ويقلد حرفيا مظهر وسلوك أشكال الحيوانات البحرية الأخرى، بما في ذلك سرطانات البحر والسلطعون وثعابين البحر وقنديل البحر. كمان الأخطبوط المقلد يغير مظهره اعتمادا على أي حيوان مفترس موجود حولها، وبالتالي يتجنب أي هجوم محتمل. ووفقا للعلماء لديه أكثر من 15 حالة تنكرية. وبغض النظر عن ذلك فإن هذا المخلوق البحري الأكثر انتشارا تم العثور عليه في البحار الاستوائية جنوب شرق آسيا. ضفادع الخشب. هل سمعت من قبل أن الضفادع يمكن أن تتعرض للتجمد لفترات طويلة ويتوقف قلبهم عن العمل، ثم بعد ذوبان جليد يستيقظون دون الإصابة بالأذى؟ حسنا، لقد تبين أن ضفادع الخشب تستطيع فعل ذلك، وعلى سبيل المثال يمكن أن تنخفض درجة حرارة هذه الأنواع من الضفادع إلى 20 درجة مئوية تحت الصفر، وتبقى في هذا المستوى لمدة تصل إلى 6 أشهر. ولكن بمجرد أن ترتفع درجة الحرارة لا تفقد هذه الضفادع حياتها، بل على العكس من ذلك فإنهم يستيقظون مرة أخرى كما لو أن شيئا لم يحدث. ويفسر العلماء هذه القوى بأن خلايا هذه الكائنات الحية المعرضة للتجميد المطول تجف تدريجيا، ولكن يبدو أن الضفادع تدرك هذا الأمر أيضا، وبالتالي يتعلمون كيفية لف كل خلية بطبقة الجلوكوز التي تبطئ عملية التجفيف. السمندر هو مخلوق يشبه إلى حد كبير عفريت الماء، وعلى الرغم من أن هذه البرمائيات لديها نفس القدرة على التجديد حتى من خلال الأجهزة الحيوية، إلا أنه يستحق أن يتم ذكره في هذه القائمة، لأنه على عكس عفريت الماء فإن السمندر لا يفقد هذه القدرة مع تقدمه في السن، وبفضل ذلك يأخذ لقب ملك التجديد.
السنجاب الطائر. هذا الحيوان اللطيف وصغير يعيش عمليا في جميع أنحاء أوراسيا، ويتميز ليس فقط بمظهره الجميل وشعره رقيق، بل هذا السنجاب مثل الأنواع الأخرى من السناجب يفضل قضاء معظم حياته على الأشجار، وينحدر إلى الأرض أقل بكثير من السناجب الأخرى، وذلك بسبب البنية الخاصة لجسمه وليس بسبب إحراجه من نفسه أو الخوف من المخلوقات الأخرى. كما أن السنجاب الطائر ينمو له غشاء من الجلد بين الأرجل الأمامية والخلفية، مما يسمح له بالطيران من شجرة إلى أخرى. وهذا الحيوان الصغير الذي يصل طوله بضع سنتيمترات فقط يمكن أن يحلق بسهولة لمسافة تصل إلى 200 قدما. ومن أجل أداء هذه الخدعة فإن السنجاب الطائر يحتاج إلى الحصول على شجرة عالية، وعلى الرغم من ذلك لا يزال من الصعب مقارنة قوته مع سوبرمان. ولكن إذا كنت تمشي في الغابة فلا تتفاجأ كثيرا عندما يقفز السنجاب الطائر إلى كتفك. سحلية جيكو. كل بطل يجب أن يعرف كيفية تسلق الجدران، وقد يبدو لك أن هذا المخلوق صغير من الصعب عليه القيام بذلك، ولكن سحلية جيكو صغيرة يمكنها أن تتسلق على سطح زجاجي دون أن تسقط، وهذا ممكن بفضل الآلاف من الشعيرات الصغيرة على ساقيها التي تتفاعل مع الأسطح الأخرى على المستوى الجزئي. وهذه السحلية المسماة جيكو ليست خطيرة، ولكنها قادرة على الزحف أينما أرادت.